شباب يعني حبيت أنا أنبه على شغلة حلوة. ولو الكثير يعرفوها، يعني اللي يشتغلون بالحقول، اللي يشتغلون ويا الحيوانات. مثل ما تشوفون باقي الحيوانات هسه وزعوا لهم العلف وأكلوا، بس هذا جزء البعيد عن الحيوانات. يعني المفروض القائم على المكان أو المسؤول على هذا الحقل أو العمال اللي يشتغلون اللي هنا مسؤول عن هذا المكان يدفعون العلف باتجاه الحيوانات حتى يسهل وصول الحيوان. لا تشوفون بعد ما دفعنا الأكل الحيوانات وقفوا بكل أريحية ياكلون بقية الأكل أو الغذاء.